بكر. ماك سامع والو؟ كاين السمانه الجاية بكر. السمانه الجاية. ما بالكش واش كاين؟ واش كاين؟ ماك سامع حتى حاجة؟ انا على بالي انتم تحلبوا. لا مش هاد الجمعة، الجمعة اللي مليك، الجمعة اللي مليك. واش كاين؟ كاين عشاء ولا اسبوع ولا اختنا؟ حلبني تا jamais شفت منك الخير. هكذا حبيبي يا راح تشوف الخير. واش كاين؟ الجمعة الجاية كاين ليلة الشك بوبكر. ليلة الشك. الشك. علاش كاين شان؟ ماشي مشكاك خاطيني تشكات. ما بلا توسويس، ماشي بالتوسويس ولا حبيبي. بلا توسويس. صح. ليلة الشك تاع رمضان بوبكر. تسمى السبت ولا الحد ان شاء الله نصوموا. ما فهمتش. السبت ولا الحد كونوا صايمين بوبكر. قول والله. والله. هو انا ندي congé. ايوا انا واش راني نهضر معاك؟ علاش فات congé البارح انا؟ انا le premier خارج congé بوبكر، تخدم وحدك. تما انت ديت congé انا نخدم. تما دوك نفهمك الحكاية وين راهي. تما تنوض على 7 تحكم transport باش توصل للخدمة، تخدم من 8 تاع الصباح ل 4:30، زيد تحكم transport باش تولي، هكا حتقعد نهار كامل صايم وانا congé خويا بوبكر. تما انت congé وانا نخدم لك. ماشي تخدم لي لا. اما لا دوك انا نبعثك congé maladie تاع 6 شهور 7 شهور. لا بوبكر دوك نفهمك، دوك لا غاد الخدمة عباده بوبكر.